تشاهدون في هذا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم معنا اليوم في هذا الفيديو الجديد. اليوم غنشاركو معكم موديلات ديال الجلالب، يعني مخدومين بحال هاد الجلابه مخدومة بزواق المعلم ديال الماكينة ومخدومه بالبرشمان، جلابه deux pièces، يعني خادمين ال client. يعني هادو راه ماشي للبيع، هادو خادمينهم ال client. الا عجبك هاد الموديل هذا راه كنصايبو لك عليه، كتعطينا غير القياس ديالك وحنا راه كنوجدوها لك، كنتكلفوا بثوب وخياطه. كما كتشوفوا الموديل ديالها كيجي راه بزواق المعلم ديال الماكينة. أرقام الهواتف والواتساب رشيد سبتي 0601281549. يعني هادو راه ماشي عبد السلام سبتي 0678957763. غير القياس ديالك وحنا راه كنوجدوها لك، كنتكلفوا بثوب وخياطه. كما كتشوفوا الموديل ديالها كيجي راقد ورائع، الثوب راه دايرينو ديال المليفه، والتحتاني هذا راه ساتان حرير مزوق. كما كتشوفوا كيجي رطب وطيح. هاد القفطان بغيت تلبسيه غير قفطان بوحدو للتحتاني راه كتلبسيه بوحدو، بغيت تلبسيه مع الجلابه كتلبسيه مع الجلابه، بغيتي تلبسيه بجوج يعني راه كتلبسيه بجوج، يعني عندك ثلاثة اللبسات في لبسه وحده. يعني موديل كيجي راقد ورائع. بالنسبة للمحل عندنا راه كاين في سيدي بنور في دكاله. ما عليكم الا تواصلوا معنا في الواتساب، كتعطينا غير القياس ديالك وتقولي لنا اللون اللي بغيتي ديري. حنا راه كنتكلفوا بالثوب وخياطه والارسال راه داخل وخارج المغرب، فين ما كنتي كيوصلك حتى للدار. كما كتشوفوا الموديل ديالها راقد ورائع ديال الجلابه هذه، مخدومة بالزواق المعلم وبالبرشمان، والتحتاني راه خدمناه بالدبانه، درنا ليه الدبانه. يعني الموديل ديالها كيجي راقد ورائع. بالنسبة للمحل عندنا راه كاين في سيدي بنور في دكاله. ما عليكم الا تواصلوا معنا في الواتساب. الا كان عندك الثوب راه كنعطيوك العنوان ديال المحل، كتصيفط لنا الثوب وكنديروا لك الموديل اللي بغيتي. عجبك هذا الموديل هذا راه كنديروه، ما عجبكش هذا الموديل راه كنعطيوك موديلات وحدين اخرين. قفطان حتى هو راه مخدوم بالدبانه بزواق المعلم ديال الماكينة، يعني الموديل ديالها كيجي راقد ورائع. ما تنساوش تضغطوا على زر الاعجاب، زر like، باش نبقاو ان شاء الله دائما نشاركوا معكم الموديلات اللي كنخدموا ال client في المحل، كنشاركوا معكم. هكا مثلا الا عجبكم شي موديل من هاد الموديلات راه كتسكرينيها وتصيفط لنا في الواتساب وكنخدموا لك عليها. كتعطينا غير القياس ديالك وحنا راه كنتكلفوا بثوب وخياطه، والارسال راه داخل وخارج المغرب، يعني راه فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار. كما كتشوفوا الخدمة ديالها راقية ديال الجلابه هادي، يعني بزواق المعلم ديال الماكينة. الموديل ديالها كيجي راقد ورائع. يعني هاد المليفه هادي راه ما كديموداش، كتبقى تلبس دائما على طول العام. المليفه ال extra spéciale هي اللي كنخدموا بها. بغيتي ديرها في الثوب ديال الكريب راه كتجي فيه، بغيتي ديرها في الثوب ديال الكاشمير حتى هو راه كتجي فيه. يعني الموديل ديالها راقي ورائع. ندوزو موديل واحد اخر. هادي جلابه هي مخدومة بالطرز الرباطي. كما كتشوفوا الموديل ديالها، الموديل ديالها راقي ورائع. يعني هاد الزواقه راه كتجي في الثوب simple، كتجي حتى في المليفه، يعني الطرزه ديالها كتجي راقية ورائعة. الى عجبك هاد الموديل راه كتسكرينيها وتصيفط لنا في الواتساب، وكنقول لك الثمن ديالها بشحال كطلع بثوب وخياطه. الارسال راه داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار. المحل عندنا راه كاين في سيدي بنور في دكاله. الفصاله ديالها دايرينها évasé، يعني الموديل ديالها راقي ورائع. بالنسبة للناس اللي كتسول على طريقه ديال التعامل، الطريقة ديال التعامل راه كتسكريني مثلا اي موديل عجبك كتصيفط لنا في الواتساب، كتعطينا القياس ديالك وكنقول لك الثمن ديالها بشحال كطلع بثوب وخياطه. ملي كنتفاهموا على الثمن ديال الثوب وخياطه كترسل لي النص ديال المبلغ اللي كنتفاهموا عليه حتى كتسالي البياسه او الجلابه. ملي كتسالي كنصورها لك، كتشوفها بحال ما كطالعه وكتكملي ليا الباقي. الارسال راه داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار. ندوزو لموديل واحد اخر. كاين عندنا هاد الجلابه حتى هي مخدومة حتى هي بالطرز الرباطي، داير لها طرزات عند الفتاحي، كيجيو عندنا الطريزات في الفتاحي، وكنخدموها بهاد الخدمة ديال البرشمان. الخياطة راه ديال الماكينة، وهذاك الزواق راه كيتخدم بالليل. الموديل ديالها حتى هو راقي ورائع ديال هاد الجلابه، فيها الطرزه هادي كتجي مطروزه من عند الفتاحي وفي الكمام، وكتجي في هاد الخدمة ديال البرشمان ديال الماكينة. الموديل ديالها راقي ورائع ديال هاد الجلابه هادي. الا عجبك هاد الموديل راه كتسكرينيه وتصيفط لنا في الواتساب، وكنقول لك الثمن ديالها بشحال كطلع بالثوب وخياطه. هذا راه الثوب ديال المليفه، بغيتي ديرها في الثوب ديال الكريب، بغيتي ديريها في الثوب ديال المليفه راه كتجي مزيانه، طرزه باقا جديدة. كما قلنا الارسال راه داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي راه كتوصلك حتى للدار. بالنسبة للمحل عندنا راه كاين في سيدي بنور في دكاله. كما كتشوفوا الموديل ديالها راقد ورائع ديال الجلابه، مخدومة بالطرز الرباطي وبالشبيكات بالليل، والثوب راه ديال المليفه. بغيتي ديري في الثوب ديال الكريب راه كتجي مزيانه في الثوب ديال الكريب، يعني طرزه راقية ورائعة. غادي ندوزو لموديل واحد اخر. كاين عندنا هذه حتى هي مخدومة بالثوب ديال المليفه، المليفه ال extra spécial، درنا ليها الطرزه هذه كتجي مطروزه من عند الكمام وفي الصدر. الا عجبك هذا الموديل هذا راك تسكرينيه وتصيفط لنا في الواتساب، وكنقول لك الثمن ديالها بشحال كطلع بيتوب وخياطه. الارسال راه داخل وخارج المغرب، فين ما كنتي راك توصلك حتى للدار. المحل عندنا راه كاين في سيدي بنور في دكاله، ما عليكم الا تواصلوا معنا في الواتساب. ما تنساوش تضغطوا على زر الاعجاب، زر like، باش تبقاو ان شاء الله دائما نشاركوا معكم الجديد اللي كنخدموا في المحل، كنشاركوا معكم. هكا مثلا الا عجبك شي موديل راه كتسكرينيها وتصيفط لنا في الواتساب، وكنقول لك الثمن ديالها بشحال كطلع بيتوب وخياطه. غادي ندوزو لموديل واحد اخر. كاين عندنا هذه حتى هي جلابه مخدومة بزواق المعلم ديال الماكينة في الثوب ديال الكريب، كتجي حتى هي ديالها الطرزه ديالها راقية ورائعة، كتجي مطروزه من عند الكتاف وفي الصدر وفي الكمام. الا عجبك هذا الموديل حتى هو راه كتسكرينيه وتصيفط لينا في الواتساب، وكنقول لك الثمن ديالها بشحال كطلع بيتوب وخياطه. الارسال راه داخل وخارج المغرب، فين ما كنتي راه كتوصلك حتى للدار. بالنسبة للمحل عندنا راه كاين في سيدي بنور في دكاله، يعني الموديل ديالها كيجي راقد ورائع بالثوب ديال الكريب. بغيتي ديرها في الثوب ديال المليفه يعني راه كتجي مزيانه، بغيتي ديرها في الثوب ديال الكريب حتى هي راه كتجي مزيانه. مخدومة بزواق المعلم ديال الماكينة كما كتشوفوا الخدمة ديالها. ما تنساوش تضغطوا على زر الاعجاب، ما تنساوش كذلك تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم لكي تعم الفائدة على الجميع. ما تنساوش كذلك تخلونا تعليق. غندوزو لموديل واحد اخر. عندنا هذه جلابه حتى هي بالثوب ديال الكريب، مخدومة حتى هي بالماكينه وفيها زواق المعلم بالليل، زواق ديال البرشمان، ودرنا لها الطريزات في الكمام، يعني جات مطروزه من الكمام. غلفنا لها القب حتى هو جا مبطن، يعني الموديل ديالها حتى هو راقي ورائع ديال الجلابه، مخدومة بالطرز الرباطي في الكمام وبالشبيكات البرشمان يعني في القدام، والقب يعني جا بطن. الثوب راه ديال الكريب. الا عجبك هذا الموديل راه كتسكرينيه وتصيفط لنا في الواتساب، وكنقول لك الثمن ديالها بشحال كطلع بالثوب وخياطه. الارسال راه داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار. بالنسبة للمحل عندنا راه كاين في سيدي بنور في دكاله، ما عليكم ولا تواصلوا معنا في الواتساب. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش علينا بال partage وبالضغط على زر الاعجاب، وخليو لنا تعليق. لكي تعم الفائدة على الجميع، وباش نبقاو ان شاء الله دائما نشاركوا معكم الجديد اللي كنخدموا في المحل كنشاركوا معكم. الا عجبكم شي موديل من هاد الموديلات راه كتسكريني اي موديل عجبك، كتصيفط لنا في الواتساب، كتعطينا القياس ديالك، وحنا راه كنتكلفوا بالثوب والارسال، راه كنرسلو فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار، سواء كنتي داخل المغرب او خارج المغرب. شكرا لكم على المتابعه، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.